السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيت اليوم يعني هذه الوصفة، يعني لقيتها في الموقع. هذه الوصفة عبارة عن شغل تشبه المعقودة. شوفوا الأخت كيفاش طيبت البطاطا، فورتها وهرستها بهذا الشكل، ودرت لها الملح وزدت لها ال maïs والزرودية مفورة مع المعدنوس، طبعا مع الملح، حبة بيض ومعدنوس وبصل يعني مكرفش، شوية تاع قرفة، فلفل أكحل، والخبز المبشور يعني la chapelure. شوفوا، ودوزنت يعني اللحم المرحي بنفس الدوزان ودرتو des boulettes. شوفوا، وفرقت une sauce tomate يعني في صينية تاع فرن وغطات بال papier sulfurique. شوفوا، من بعد يعني ما شربوا هذيك la sauce درت الفرماج يعني مبشور. شوفوا، صدقوني عاود رجعتها الفرن وذاب. شوفوا كيفاش جاء روعه روعه، جربوها، جات من اروع ما يكون. اذا دمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء.